النواب مؤسسة وطنية. لا تمسوا الوحدة، قولوا لهم لا تلعبوا بالنار. اللعب بالنار هم الذي سيكتووا بنارها، مش احنا. الذي يلعب بالنار هو أولا من يكتوي بنارها أيا كان هنا أو هناك. فأريد أتحدث مع الشباب والشابات أنه أنتم شباب المستقبل، وأنتم أمله وأمل هذه الأمة. فهذه الرسالة لكم ومن خلالكم إلى كل الشباب في اليمن الذي لن يعرفوا معاناة التشطير ومآسي التشطير والتصفيات الجسدية، والذي سافروا إلى الشمال والذي خرجوا إلى الخليج. نذكركم بهم، نذكركم بشهداء مناضلين فجروا ثورة أكتوبر وسبتمبر ودافعوا عنها. وين هم اليوم؟ من الذي ذبحهم؟ علي عبد الله صالح؟ أنا ذبحتهم؟ أنا صفيتهم على طائرة الدبلوماسيين؟ وينهم؟ أين المشايخ الذي رموهم من يافع من أعلى الجبال وذبحهم؟ أين المشايخ الذي ذبحهم في السائلة البيضاء؟ أين العلماء الذي ذبحوا؟ هل سحلتم دولة الوحدة؟ أم سحلهم الرفاق؟ أنا أتحدث معكم وأنتم قافلة شبابية، لكن مش أنتم القافلة الشبابية الكبرى لكل أبناء الوطن في أقصى الشمال وفي أقصى الجنوب وفي أقصى الشرق وأقصى الغرب. فأجدها فرصة بمناسبة العيد 19 للوحدة اليمنية، وأنتم حضرتم تشاركوا الاحتفال الذي حدث اليوم في ميدان السبعين، وشاهدتم وحدات رمزية من أخوانكم في القوات المسلحة، ولهم صمام أمان الثورة والوحدة والحرية والديمقراطية. لن يكونوا نحن دولة دفاعية ليست عدوانية. هؤلاء المزوعين الذي تسمعهم عبر هؤلاء بيستلموا استلموا ثمن شهدائكم، ثمن الشهداء حقكم والمناضلين استلموها. هم الآن يعيشون في دبي، في النمسا، في لندن، في الشارقة، في القاهرة. الذي هو يمني يجلس في اليمن ويناضل في اليمن. أما الذي حاز من حقائبهم وكانوا في السلطة ترانزيت، حاكم يتآمر ويعمل كل شيء والشنطة حقه جاهزة وعلى ظهر الطيارة. لكن احنا عندنا مشروع هو الحفاظ على الوحدة، ونقاتل من أجل الوحدة ونموت من أجل الوحدة، وفي داخل تربة هذا الوطن لن يكون معنا شقق ولا فلل ولا قصور في الخارج. احنا الشقة هانا. هؤلاء الذين يهربوا بجلودهم لا تصدقونهم، كذابين. فأقول لكم تهانينا مرة ثانية بالعيد الوحدة، وأتمنى لشبابنا العزة والكرامة والشرف والإباء والصوت العالي أمام وأن تخرسوا ألسنة دعاة الانفصال ودعاة الردة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.